سلام البنات، مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo et nouvelle recette. اليوم ان شاء الله حنشارك معكم واحد ال gratin franchement بزاف بنين وخفيف surtout، ويتحضر يعني تمتم تاني. Le gratin هذا درتو بالبطاطا والدجاج. البطاطا ما نفوروها ما نقليوها، دوك تشوفوا الطريقة كيفاش نديروها. والدجاج هذاك نمارينيوه، يعني نتبلوه ونخليوه في la marinade تاعو، يجي بذوق الشاورما، يجي بزاف بنين وخفيف et surtout يجي مشمخ من الداخل. نروحو نشوفو كاع هاد يعني واش راح نسحقو في هاد la recette ان شاء الله. Alors كيما قلت لكم، هاد la recette راح نسحق فيها البطاطا. هنا عندي واحد الكيلو هكذاك، كنت قشرتها وقطعتها en petits cubes. البطاطا هذه ماني حاني نفورها ني نقليها، حنطيبها directement في ال four. حندير معاها هكذا غير زوج سنينات تاع الثوم، قشرتهم ورميتهم معاها، حنعطوها ذوق بزاف بنين. وباش راني حنتبلها، هنا عندي مجموعة تاع les épices، عندي مغرفه صغيرة تاع العكري، عندي مغرفه صغيرة تاع التابل الخاص بالدجاج، يعني épices spécial poulet، عندي هنايا مغرفه صغيرة تاع فلفل عكري حار، انا حبيتها تجي شوية piquante، عندي هنا مغرفه صغيرة تاع القزبر، عندي مغرفه صغيرة تاع les herbes de Provence. اذا ما كانوش متوفرين نقدروا نديروا اي اعشاب منسمه ولا تقدروا ديروا زعتره. وعندنا bien sûr ملح وفلفل كحل. هادو هما les épices اللي حنسحقهم في البطاطا ديالي، وحنزيد نسحقهم في التتبيله تاع الدجاج ان شاء الله، يعني حنزيد لهم برك تابل واحد اخر. هذا ما كان، هذا فيما يخص البطاطا. Bien sûr نديرو لها شوية تاع الزيت ونروحو دوقا للدجاج ديالنا. انا هنا كان عندي صدر تاع الدجاج، قطعته شرائح ومن بعد قطعته هكذا en lamelles، يعني بالطول هكذا كيما راكم تشوفوا. هي de préférence نقطعوه بهذا الشكل، كيما bien sûr تقدروا تستعملوا escalope de dinde ولا تقدروا تستعملوا la cuisse de dinde، يعني حنيجو بزاف بنان. واش راني حنسحق التتبيله ولا la marinade تاعي؟ عندي هنا حبيبه تاع الطوماطيش كانت طيبة سكرفشتها، وعندي حبيبه صغيرة تاع البصل سكرفشتها كانا عفوا، وزوج سنينات تاع الثوم، وعندي هنا حبيبه تاع القارص، حندير عصره تاع نص حبه قارص. نتوما اذا ما كانش متوفر تقدروا ديروا مغرفه تاع عشاء تاع الخل. و pour les épices قلت لكم حندير la même chose على واش راني حندير في البطاطا. من بعد كي طيب لنا هذاك ال poulet تاعنا وطيب لنا هذيك البطاطا تاعنا، الكراتان تاعنا باش يجينا يعني مشمخ حنديروا له هكذا appareil، يعني تجي بزاف بنينه. عندي هنا deux boîtes تاع yaourt nature، حنسحق غير وحده فيهم، كيما نقدروا نستعملوا la crème fraîche. انا هنا تعمدت ندير yaourt nature. هنا نسحق تاني ثلاث حبيبات ولاد الدجاج، يعني البيض و yaourt nature نديرو على حسب الكمية اللي حنديروها تاع الكراتان. وعندي هنا شوية تاع شيدار. Voilà، هذا واش حنسحق la recette تاع اليوم. نروحو نبداو نحضروها. اولا حنبدا بالبطاطا، نشوفو كيفاش راح نتبلوها وندخلوها للفرن. Voilà. Alors voilà، هاي ليك البطاطا. قلت لكم هنا زوج سنينات تاع الثوم نرموهم غير هكذا، اذا كان متوفر توم بودره، يعني l'ail en poudre، ديروه تاني. راح ندير عليها كاع هذوك les épices، قلت لكم عكري، فلفل كحل، les herbes de Provence، قزبر وشوية عكري حار و épices spécial poulet والملح. Voilà، هنا فرغت كاع هذوك les épices على البطاطا، نجي ندير لها هنا كمية تاع الزيت، حوالي 3 مغارف حتى 4 مغارف تاع عشا، 3 4 cuillères à soupe هكذاك تاع الزيت. Bien sûr قلت لكم مانيش حنقلوها وكامل، alors نديرو لها كمية لاباس بها تاع الزيت باش ما تجيش معجنه وتحمر لنا وتاخذ لون شباب في ال four. Voilà، نجو نخلطو الكل هكذا، نسيو نخلطو مليح هادوك les épices ونتبلو مليح هذيك البطاطا. صدقوني كي طيب بهاد الطريقة حتجي بزاف بنينه et surtout بزاف خفيفة. هنا بعد ما تبلتها نروح نجيب le plateau ديالي اللي حنديرو في ال four. هنا le plateau خيرت هذا اللي عنده ال couvercle من فوق تاني بالزجاج كيما راكم تشوفوا، دوك نوريه لكم. Voilà، هكذا كي يكون عندكم un plateau هكذا راح طيب لكم très très bien وحطيب في هذيك la vapeur تاعها، وكي يكون هكذا complet زجاج راح تعرق، ما كومش حتحتاجوا كاع الماء، ما تخافوش كاع عليها. بصح même اذا ما كانش متوفر تقدروا ديروها في un plateau normal. Juste ديروا مليح papier cuisson وتغطوها مليح بال papier aluminium وتغطو وتزيروه مليح مليح هكذا باش طيب لكم كما قلت لكم مليح في هذيك la vapeur ديالها. هنا فرغت الكمية كاع تاع البطاطا. Voilà، c'est برك كيفاش نسقمها parce que مانيش حنعاود نتوشيها. على بالكم البطاطا اذا خلطناها ولا حتخسر كامل. انا كيما ندخلها كيما نخرجها ما نعاودش كاع نمسها. نجي نحبط كاع هنا واش قعد لي هذاك الزيت والتوابل، البنه كاع راهي فيهم. Voilà هكذا. صدقوني هاد le gratin جربوه ماكمش حتندموا عليه، يجي بزاف بنين، يحبوه صغار وكبار. يعني شكون اللي ما يحبش الذوق تاع الشاورما؟ راح يجي هايل. و surtout لا سجلتو هاد la recette خلوها احتفظوا بها لرمضان، حتكون يعني طبق جانبي هايل وخفيف. هنا le four تاعي كان شاعل من قبل على 180 حتى 190 درجة. دخلت البطاطا تاعي طيب وجيت نتبل le poulet ديالي. Voilà هنا le poulet واش راني حنديرلو، يعني قلت لكم presque les mêmes épices كيما درت في البطاطا. هنا عندي فلفل كحل، عندي épices spécial poulet، عندي épices spécial شاورما، يعني هذا هو الزيادة. هنا درت épices spécial شاورما يمد لها الذوق بزاف بنين. بصح اذا كان ما كانش متوفر معليش تقدروا ديروا غير هذاك spécial poulet ولا تستغناو عليهم في زوج، ديروا ملح فلفل كحل وقزبر وراح يجيكم بزاف بزاف بنين. بصح اذا حبيتوه يجي شوية مخالف ويجي بالذوق تاع شاورما ما عليكم غير تشريو هذاك التابل وهذا ما كان. Alors درت هنا قلت لكم تابل spécial شاورما و spécial poulet، قزبر ملح فلفل كحل وشوية تاع العكري حار. قلت لكم حبيت الكراتان تاعي يجي شوية حار. وحندير الطوماطيش مسكرفجه حتمت طراوه بزاف هايلة للدجاج، راكم تعرفوا ال blanc de poulet يجي ناشف، وحتمت تاني واحد الذوق exceptionnel. يعني الطوماطيش ما تستغناوش عليها كاع في هاد la recette. وحنضيف البصل والثوم bien sûr. Voilà نزيد عصره تاع نص حبيبه قارص. قلت لكم اذا ما كانش متوفر القارص تقدروا ديروا مغرفه تاع عشاء تاع الخل. الخل تاني حيعاون باش يكون هذاك الدجاج بزاف طري، surtout ولا تاني درتو cuisses de dinde. La cuisse de dinde تجي شوية عاصية، alors ديروا لها الخل ولا ديروا لها القارص. Voilà انا هنا كملت حطيت كاع واش نسحق la marinade ديالي، ونجي نخلط هذاك الدجاج هكذا. نسيو بك نخلطوه مليح، et de préférence يعني لو كان نوجدوه من قبل. كيما على بالكم جميع marinade مليح تكون تاخذ وقتها، يعني minimum واحد زوج سوايع في الفريجيدير. هنا كنت نسيت ما درتش العكري، هنا ضفت مغرفه صغيرة تاع العكري تاني حتمد لها يعني يجي الدجاج اللون تاعو شباب، يجي محمر bien. نسيي كيف كيف نخلطو مع كاع هادوك التوابل. Voilà من بعد نروح نضيف الزيت bien sûr. هنا الزيت انا حندير واحد 3 مغارف تاع عشا تاع الزيت، وهذا هو الزيت يعني اللي حنمارينيه به هو اللي حنطيبو به، مانيش حنزيد الزيت من بعد في المقله ديالي. Voilà درت 3 مغارف تاع عشا ونعاود نخلط كل شيء. قلت لكم recette بزاف سهلة وشنو تحب شوية تاع الوقت، يعني de préférence ال poulet نكونوا مارينيناه من قبل وخلينا له وقته باش يتشرب كاع هذوك التوابل. هنا هاوليك واجد معايا، نروح juste نغطيه papier film ونخليه يريح. كما قلت لكم de préférence يريح بزاف، يعني minimum زوج سوايع، ولا وحده اللي تكون موجده le programme تاعها وعلى بالها واش حطيب تكون وجداتو في الليل وطيبوا le lendemain الفطور، ولا ديروا صباح وتوجدوا العشاء. صدقوني راح يجي الذوق تاعو بزاف بزاف بنين. يعني من الاحسن يطول في la marinade تاعو. انا كيما هنا جيت، تعرفوا المراة الخدامة من الخدمة للدار و la dernière minute لي décidé ت نديرو، alors مش حنخليه وقت كبير، mais هكداك ويجي باذن الله بنين. Voilà، le temps لي طيب البطاطا ديالنا انا حنخليه هكداك، le temps لي حطيب هذيك البطاطا ونجبدو ونطيبو. هنا après واحد 25 minutes ولا 30 minutes هكداك شفت البطاطا ديالي خلاص presque طابت، خليتها تحمر برك شوية. جبت مقلة حطيتها فوق النار، خليتها تسخن مليح. كما سبق وقلت لكم مانيش حنزيد كاع الزيت ولا كاش matière grasse في المقله، حنحط directement le poulet تاعي يطيب. Voilà، نحطوه في المقله نطيبوها عادي كيما انا موالفين نديرو. هكذا نسيي برك نحلو مليح ونخليه يطيب مليح، ونخلي هذاك الطوماطيش حتطلق الماء ديالها، البصل هذاك حيطلق الماء ديالو. وشنو نخليه à petit feu باش هذاك ال poulet يطيب لي مليح في الماء، ماشي نديرو à grand feu ومن بعد تمتم ينشف لي. انا ماذا بيا هاد الماء هكذا نشوفو هذاك الطوماطيش والبصل يطلق كاع هذاك الماء، خاطر لو كان نديروه à grand feu بالك تمتم ينشف. يعني نصيحة خلوه à petit feu حتى وين تشوفوه طلق كاع الماء هكذا ويطيب فيها ويزيد يتبنن كتر وكتر. Voilà كيما راكم تشوفوا. من بعد انا نحوس يعني تقعد لي شوية تاع la sauce، مانيش حباتو يكون ناشف بالبزاف. Alors كي نشوف خلاص بدات هذيك la sauce تنقص وبدا يعقد باش نطفي عليه. شوفوا هنا راني نوري لكم الكمية اللي قعدت لي تاع la sauce. انا في هذه المرحلة نطفي، voilà نطفي عليه ونخليه هكذا باش le poulet تاعي ماهوش حيجي كاع ناشف. راكم شفتوا غير بطاطا و poulet، alors لو كان ما نخلوش هاد شوية تاع la sauce راح يجينا بزاف بزاف ناشف. البطاطا هاي ليك بعد ما خرجتها من ال four طابت très bien. نجي هكذا نتيستيها juste بالموس، شوفوا كيفاش طابت زبدة وخدات une très belle couleur، تحمرت. Voilà هنا نجي نضيف عليها برك هذاك le poulet، نجي نوزع عليها كاع من الفوق بهذه الطريقة. هنا ما قلت لكمش على الكمية، استعملت غير النص تاع الصدر تاع الدجاج وجا ما شاء الله جات الكمية كبيرة. كنت قادرة ندير هاد النص تاع الصدر، يعني même مع لو كان ديروا 2 كيلو تاع البطاطا وديروا النص تاع الصدر تاع الدجاج وديروه تفرشوه هكذا من الفوق راح يجي ما شاء الله يجي معمر وبنين. Voilà انا كملت حطيت كاع هذيك الكمية اللي عندي. نسويلو بك الوجه ديالو هكذا نوزعو كاع من الفوق. الريحة صراحة انا دايرة حاله واحد الريحة بزاف بنينه وتريح vraiment تقولي شاورما تاع برا. سيوها هاد يعني راني غير ن insister، يعني غير ن insister عليكم جربوه هاد le gratin وما راكمش حين تندموا. Voilà هنا كملت استفت كاع هذاك le poulet. نروح نوجدو l'appareil ديالنا. هنا حنفقس 3 حبيبات ولات الدجاج. قلت لكم نتوما الكمية تاع هاد l'appareil ديروا على حساب الكمية، يعني الكبر تاع le plateau ديالكم. اذا كان بلاطو ديالكم غير صغير كيما انا والكميه درتو كيما انا، هاد الكمية حتكفيكم. اذا درتو بلاطو كبير وعدد افراد العائلة يكونوا بزاف الله يبارك، نتوما ما عليكم غير تضعفوا عينكم ميزانكم. هنا قلت لكم حنستعمل yaourt nature، يعني تعمدت نستعملو. عندي la crème fraîche هاي ليك spéciale الطبخ، بصح قلت ما نديرهاش هكذا باش ما نحسوش روحنا لازم نديرو crème fraîche ولا ما نديروش. لا لا، نقدروا نعوضوها بوش كاين. هكذا انا عوضتها بال yaourt nature وتجي نفس الذوق وتجي بزاف بنينه. ولا اللي حبت دير la crème fraîche. في هاد الكمية تاع 3 حبات ولاد الدجاج دير نص كاس تاع la crème fraîche. هنا نحبط كاع الياغورت ديالي ونجي نضيف كمية تاع فروماج. هنا درت fromage blanc، انا خيرت ندير هاد ال fromage هذا. نتوما اذا كان عندكم fromage portion استعملوه، sinon تقدروا كاع تستغناو عليه، ديروا غير البيض وال yaourt nature هكذا. انا هنا ماني حندير ni الملح ni حتى épices، كيما على بالكم هذاك ال poulet والبطاطا راهم مالحين bien épicés، alors ما حندير حتى اضافات. والفروماج اذا درتوها على بالكم يجي شوية مالح، alors نخليها هكذاك ونجي نخلطو juste هكذا avec un fouet، عفوا نديرو هكا غير بال fouet، نضربوه مليح حتى وين نضربو مليح هذاك البيض ويتحلنا مليح هذاك الفروماج. ونجو نديرو هاد l'appareil كاع من الفوق هكذا، نبدلو شوية les gratins بزاف نديرو فيهم la béchamel، كما تعرفوا la béchamel تجي ثقيلة، alors ساعة على ساعة كي نديرو هاد النوع تاع les gratins نسيو نبدلو la béchamel بهاد الخليط هدايا، تجي بزاف بنينه وخفيفة. نحبط كاع الكمية اللي عندي ونسقمها من الفوق. من بعد ناخذ un petit morceau تاع ال cheddar، bien sûr مانيش حندير هاد الكمية كامل، ناخذ un petit morceau تاع الشيدار ونديرها من الفوق هكذا باش يعطيني الطعم ويعطيني لون شباب. انا les gratins نحبهم يكونوا bien حموره من الفوق، يعني نحمرهم très bien من الفوق نشعلهم، وانتم كيما حبيتو، يعني هذه مسالة اذواق. كاين اللي تحب هذاك ال fromage juste يكون دايب ولا ياخذ لون خفيف صفر هكذاك خفيف، ولا كيما انا نحبو يكون bien doré. هكذا نكمل نسقم كاع le fromage تاعي من الفوق ونروح ندخل le plateau le four اللي كان شاعل من قبل طيبنا فيه البطاطا، alors مليح سخون، نخلوه le temps يطيب هذاك البيض برك ونشعلو له من الفوق ياخذ تحميره ونشوفوه في طبق التقديم. Et voilà هاوليك le plateau تاعنا راهو واجد، الكاطن ديالنا واجد، ريحه تاع شاورما دارت حاله في الدار. صدقوني ماكمش حتندموا على هاد التتبيله هذه اذا جربتوها في الدجاج. هنا كان خدالي تحميره شابه، البيض هذاك طاب من تحت مليح. Voilà هنا قطعت لكم un petit morceau باش تشوفوه، جا طري لداخل، بطاطا هذيك on dirait قليناها. وهكذا انا نقول لكم لحقت la fin تاع la vidéo تاعي. ان شاء الله la recette تاع اليوم تكون لاقت بكم وعجبتكم، et surtout ان شاء الله تجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات وتخلوا لي un petit j'aime فضلا وليس امرا، ونقول لكم نتلاقاو في une prochaine vidéo, une prochaine recette باذن الله. سلام.